اقسم بالله غير كنت حندي دارنا la plage هادي، les Canadiens غدوه صباح ولا حتى بعثوا لي هاد الفيديو دوكا تخلعت. يا ناس، يا les Canadiens، اليس فيكم رجل حكيم يعيط la police؟ الو حضارات، هم رانا نشوفوا الفسق face à face، رانا نشوفوا فعل مخل بالحياء، ارواحوا دوهم. كي يجوا شهدوا، نتوما رجال شهدوا بلي شفتوهم داروا فعل علني مخل بالحياء. وري لهم فيديو، هاد الفيديو لازم تبعتو la police، تصوروا تبعت في الو شرطه، تصوروا تبعت في ميسنجر صفحة طريقي، تصوروا تبعت في الميسنجر تاع الجزائر العاصمه، شرطه العاصمه. اقسم بالله غير يدوهم الحبس. هاد العفايس ماشي لعب، هاد العفايس في شاطئ عمومي قدام العائلات قدام الناس. ما نشوفش انا دوكا خلاص Croix-Rouge خويا العزيز. هاد la place تحرقت، هاد la plage des Canadiens تحرقت تحرقت. شوفوا واش بعتولي، مخي بلوكا. انا نحشم، انا ندير قدر، ما حبيتش يقولوا في العالمية مليح، انا غطيت وجوههم باش ما يبانوش. بصح هذا اللي صور ولا اللي عنده فيديو يبعثها la police بوجوههم صافيين باش يتجبدوهم وين يروحوا، يقولوا لهم انتم تاع عار، بهدلتوا بينا، ما تحشموش. علاش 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 توصلوا روحكم؟ والطفله هذه ان شاء الله توصل لداركم، ما رانا مغطيين وتشكوا، بصح معليش معليش، روحي يا سيدي روح. والله غير تخاف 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 توصل لدارهم كش ما يديروا لها. علاش علاش توصلي روحك؟ علاش قدام الناس تخليه يدير لك هكذا؟ علاش قدام الناس ما قلتلوش نحي يدك، ما توشينيش قدام الناس؟